والله شباع شباع لقوم شباع. والله على راسي. ها ها ها، طاح بس، ها ها. طاح، صار. طاح، طاح. ولك دير بالك. دير بالك يوزك، دير بالك، دير بالك. ولك هذا راح يطيح علينا من ناجل. دخيلك يا علي. عم اخذ السيارة وروح. اوف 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 اوف، قول يلا يا معود. بس تعبر الليلة بسلامات. ترقت القلب. يا احت البيت، كان غير الحكومة تطلع، كان شو ما تطلع الحكومة. ها علاوي. لا تجي، لا تجي، قل له، قل له ظل ببيت عمك، قل له. لا تجي، لا اقعد دنك دنك ابويا دنك دنك. ولك هنا قاذفات طقة قاذفات. دنك، اقول له دنك، احترق بيوت احترق. عند القرمة اثنين. دنك يا ابويا دنك. والله العظيم اقول لك خابر على بيت شيخ نزاح يجيبون المعرض، لان الرجل كله على المعرض. يا معرض. ها؟ تعال ادخل، تعال ادخل، تعال ادخل، تعال ادخل. اقول لك كلها بكاشيات ما تسكت. هذا هسه عندك والله العظيم هذا حتى صوت حتى يطوفونه ما يقدر. اقول لك انت ما خابر على ابو علي. المعه خابر طقوها طقوها، صارت صارت. طيروا طيروا الجماعة، ها هون هون هاي. دير بالك دنك دنك، طقوا الجماعة طقوا. دير بالك دير بالك، طاح هذا البيت، هذا احترق البيت، هذا البيت احترق بالعباس، هذا البيت احترق بالحسين هذا. دنق محمد دنق.